بغيتكم في الاول تشوفوا هذا الفيديو. العملية الاخوان تتم بهذه الطريقه، ان هذه السيارة هذه لا داعي باش نوري الرقم ديالها، قايمة بالواجب ديالها. هذه غادي تجي دير marche arrière باش حتى الا كاين شي choc يتسمى هو اللي خرج فيها من اللور. هذه الدور ديالها بوحدو. هذيك الطوموبيله الاونو اللي تتشوفها double V، الدور ديالها بوحدها، خنقات الشارع باش ما يدوزش يدير marche arrière. غادي يلقى داك ال poteau وغادي يلقى الطوموبيله واقفه، لكن اللور ما غيبقاش خاوي، كاينين جوج طوموبيلات جايين، طاكسي جايين غيتبعوه من اللور باش يكاليوه. alors الوقيته فاش غيجي لهنا كيفاش شعل فيه الضو دابا، هذا راه ال clinique تيليلا يحشاش. الوقيته فاش غيجي يحط الزبون، كاينين جوج طاكسيات حداه موراه اللي ما يخليوش يدوز. احتياطيا هذا الدرب هذا راه شفناه مسدود، هو ما عندوش منين يدوز، كاينه طوموبيله تماك. هنا كاينه هذا الطاكسي اللي غيترجع marche arrière باش تخنقو، وكاينه الطوموبيله ديال الامن في هذا الدرب هذا. وهذه الطريقة باش تنتعاونوا كاملين. هذا الدرب مبلوكي بالطوموبيله ديال البوليس. انتم تتشوفوا الدرب مكالمي مصنط في انتظار الهدف، في انتظار الهدف. تحية. الانطلاقة غادي تتم دابا ثواني قليله. الطوموبيله هي جات، هي دخلت، الطاكسيات تبعوه من اللور. ها هو تخلق، ها هو تزير. راه تبلوكا، ما عندو فين يدخل، ما عندو فين يخرج، هو تيكحل. سير سير، تبلوكا. وها الامن démarra، وها العملية كي تتم الاخوان. البوليس هبطوا ليه، راه التاكسيات من اللور بلوكاو. وحنا كمهنيه سيارات الاجرة تندافعوا على مصلحة القطاع سيارات الاجرة بالليل وبالنهار، لكن نتمنوا من المستغلين ومن الناس اللي ما تيشاركوش معنا يشاركوا معنا غير بكلام يعني ديال الله يسخر والله يوفق، ويتعاونوا مع الدراري اللي حاطين الطوموبيلات ديالهم وحاطين. انتم شوفوا شحال من واحد، شوفوا شحال من طاكسي. انتم شفتوا العملية شحال تطلب. ها هو شدوه البوليس، هو غيطلعوه les estafettes. هيونداي كحلة، طوموبيله كحلة، والطوموبيلات راه 4 ديال الطاكسيات الاخوان، وطوموبيله privée وطوموبيله ديال البوليس. يلا العملية هكا تتم. الان خصهم يمشيو للمحضر البوليس ويعمروا في ال troisième ديال تالبرشت، سميت امك سميت باك، وحتى المعني اللي ركب حتى هو نفس الشيء. هاد الفيديو دايرها واحد السيد اللي كيقول هو رئيس واحد الجمعية ديال الطاكسيات. هاد السيد النهار كله هو كيدور في الزناقي، ما عرفت انا ديك الجمعية واش ديال الطاكسيات ولا ديال الاشهار ولا ديال هذا. ها واحد الطريق، ها واحد الورده زوينة، هادي راه ناضت وهادي دارت، والنهار كله هو كيطبل، النهار كله هو كيطبل، هادي دارت وهادي زوينة وجا واحد ال bateau هذا المهم alors الواقع حاجة اخرى، وما عرفتش شنو هو الدور ديالو. هاد السيد هذا اللي داير فيها صعصع، كتسمعوه كيفاش كيدوي. دابا حنا الا نشوفوا هاد الفيديو، نحن نعيش في غابه وشرع اليد، شرع اليد. انا غدا نبغي ندخل داري ونلقى شي طوموبيل حابسه ليا الكراج، غنجيب حجره ولا عصا وغادي نهرس ليها الدجاج وغادي نكرطها وغادي نشعل فيها كاع العافية. غدا شي واحد قلقني في شي حاجة غادي نشدو غادي نفخو بالعصا وسير تلعب. غدا شي حاجة قلقاتني غادي نمشي وندير شرع يديا. واش هادي بلاد؟ عرفتوا علاش كنقول هادشي؟ لان هاد السيد مع شي واحد المجموعة قليله ديال مالين الطاكسيات قالوا بان شي واحد كيخدموا بالتطبيق. وناضو كيبراكيو شغل المافيا، شغل المجرمين، عملية اجراميه. للاسف تمت هذه العملية الاجرامية بمباركه مصالح الامن الوطني، بمباركه مصالح الامن الوطني. دابا ما تدخلش لكم لعقلكم هادشي. السيد وكيل الملك ما فراسوش بعدا هاد العملية بانه غيديروا غيبراكيو هذا، لانه هو اصلا ما كانش غادي يخليهم. كيجيو مالين الطاكسي كما قلت لكم بلاد السيبه، بحال الا حنا في الغابه، وكيجي هذاك الشيفور ديال التطبيق وكيوقفوا ليه قدامه، وكيجيو الاخرين وكيدوقوا، وهاد صعصع كيجي وكيقول للبوليس يلا سيروا. ما عنده فين يدخل، ما عنده فين يخرج، هو تيكحل. سير سير. هو كيعطي الاوامر للبوليس، الشرطة في خدمة الطاكسي، يلا سيروا. وخرج البوليسي وكيمشي عند الاخر وكيحيد ليه permis. اولا باش من حق البوليس غادي يوقف واحد وينزل ويقول لها راه ونحيد لك ال permis ونديك الطوموبيله لل fourrière، التطبيق ما التطبيق، شنو هو السند القانوني؟ حنا دولة الحق والقانون. ثانيا كيف لسائق الطاكسي يجي يبراكي ويتجمعوا ويحبسوا واحد في عملية إجرامية أمام العلن بمباركة مصالح الأمن الوطني، ويبراكي واحد بدعوى قال لك هما التطبيق حنا كنحافظوا على مصالح ديال مهنة الطاكسي. فهموا شي حاجة، السيد وكيل الملك ما فراسوش، البوليس خدامين عند مول الطاكسي، عند مافيا الطاكسيات، مافيا الطاكسيات. وانا نشرح لكم علاش مافيا الطاكسيات. وهذا خرج العقل في الوقت اللي البوليس هما اللي خصهم بالقوة، وإلا غيشدوا شي واحد ينوضوا هما، ما محتاجينش شي واحد اللي يجيبهم ولا يقول ليه خرج ولا يعطيه الاوامر. كيفاش يعقل ان البوليس مخبيا ومول الطاكسي هو اللي كيقول لهم خرجوا، وكيخرجوا كيمشيو كينفذوا؟ واحد الصورة مهينة للامن الوطني هي هذه اللي شفتو، مهينة للامن الوطني، باش واحد يقول لهم يلا زيدوا ومخبيهم في واحد القنت يلا خرجوا. ما عنده فين يدخل، ما عنده فين يخرج، هو تيكحل. سير سير. هذه الشوهه، هذه الشوهه. والمديريه العامة للامن الوطني خصها تدخل اولا باش تحبس هاد المهزلات، وثانيا باش تعاقب اللي خصو يتعاقب. ملي كندوي مع مالين الطاكسي نتوما كيفاش هاد القضية ديال البوليس خرجوا ديروا هذا، كيتكلموا ليا هنا في كنرجعوا على ال pointage. وسجلت واحد الفيديو اللي ما غندوزوش والفاهم يفهم قضية ال pointage وشنو كيطرا فيه.